Le troisième type تاع les accidents domestiques, النوع الثالث, c'est الاختناق, suffocation, étouffement, asphyxie. واحد يختنق يولي ما يقدرش يتنفس. هذو الحالات معروفين بزاف سورتو عند لو بوتي انفون كي يكون واحد صغير بزاف سورتو قل من عام. علاه؟ باسكو لي كونديسيون اللي راهو عايش فيهم يخلوا بلي الاختناق عنده حاجه عاديه ان توكا ماشي غاخ ماشي حاجه قليله. نعطيكم امثله. وين يرقد لو بيبي قادر يختنق بالمخده لوغيي كويت لي كوفرتور لا كانت شويه كبيره عليه ولا تختنقوا سي اون في با اتونسيون نجي نلقاوه مختنق ما كنقولوا اون مور سوبيت نو هذه لو ديسي باسكو اختنق. اكزومبل واحد اخر لي ماتلا اللي يرقد عليهم لا كانوا كبار بزاف باين قاعد يدور يتورني ويختنق ويطيح على الوجه تاعو. مرات لي بيرسو هذوك اللي نرقدوهم فيهم يكونوا مفتوحين شويه بزياده اي دونك لو بيبي يقدر يدخل راسو فيهم او يتشنق فيهم. نوع واحد اخر تاع لي سوفوكاسيون هو معروف بزاف عند لونفون دو موان دو 3 ans هما لو كور étranger. واش حاب يقول؟ هما اي حاجه اللي نورمالمون تنصرط ما هي تروح للمجاري التنفسيه لو كور étranger. شوفوا مليح راكو تشوفوا هنا مجسم تاع لي فوا ريسبيراتوار وين يتنفس. هذا الفوقاني اللي راكو تشوفوا فيه هما لا تراشي وين يتنفس واللي تحته لوزوفاج المريء وين ناكلو. ايبان الثقبه لوريفيس اللي تروح للمجاري التنفسيه والمجاري تاع الاكل نفسها كاين غير واحد une petite valve هكذا لا لويت هذوك اللي تشوفوها اللي تغلق هذه وهذه وسي ان ريفلكس انفولونتير ماشي حنا نتحكموا فيه. اذا فاسيلمون تكونوا تاكلوا اذا ما انغلقتش تاع المجاري التنفسيه الماكله تروح لكم باش تروح في المجاري تاع الاكل تروح في المجاري التنفسيه. اي دونك سي كيك شوز دو تري فريكون عند الدراري الصغار باسكو لو ريفلكس تاعهم ما راهوش انكور ماتور ما راهوش واجد. على هذيك يفو فيغ تري تري اتونسيون على الحاجه اللي نحطوها في فمنا. ديجا حنا الكبار وقادر تصرى لنا هكذا الو لو بوتي سي انكور بلو فريكون. نعطيكم امثله لي حاجات فيجيتال لي كاكاوات الفول الحمص دونك هذو كامل قادر يسرطهم الانسان لو بيبي ويروحوا له في المجاري التنفسيه يحبسوا له لا ريسبيراسيون تاعو ويقدرش يتنفس ويختنق. لقينا ثاني في الدراسات تاعنا باللي كاين بزاف لي برودوي دو في كورونت كما راكم تشوفوا في لا فوتو. قادر تكون ايبانغل قادر تكون اون بي قادر تكون اي حاجه مي وعند الكبار اللي لاحظنا باللي اللي تصرى لهم بزاف لو كور ايترونجي هذو عند لي في اللي يكونوا يلبسوا الخمارات. الوغ كي تكون لابسه الخمار تاعها دير لي بانغل هذاك في فمها وهي تلبس دونك حاجه اي حاجه هكذا تسرطها ويروح لها في المجاري التنفسيه تاعها. ولا البوشون تاع ستيلو الوغ والفنا نحطو بوشون في فمنا ولا بلوتو لو ستيلو في فمنا هذاك لو بتي بوشون تاعو الصغير غابيدمون نسرطوه. قادر ثاني تصرى لنا ليتوفمون والاختناق بلي ساشي. واحد ان بيبي يكون يلعب بساشي حتى نلقاوه دخلوا في راسو واختنق به. ولا قادر ينشنق بحاجات بسيطه اللي قدامه مثال اون كرافات اشارب فولارا كوليي اي حاجه. دونك فات تري تري اتونسيون عند لي بيبي سورتو دو موان دو 3 ans اللي يكونوا يلعبوا بحاجات هكذا باسكو قادر يختنقوا بهم قادر يشقوا بهم قادر يروحوا لهم كور étranger. حاجه واحده اخرى اللي اون في با اتونسيون هو لانيمال دوميستيك لو شا باغ اكزومبل يروح تخلوه يرقد مع ولا البوليش تاع الطفل يرقد معاه لو شا يروح يخنقوا وتجو لو لوندومان تلقاوه مخنوق. الوغ واش قادر نديرو بور نسلكو الطفل؟ كاين زوج حوايج سوا لو كور étranger يكون لاصق هنا في هذه الحاله كاين اون ميثود معروفه بزاف يسموها لا ميثود
دو امليش اللي راك تشوفوها في الصوره. اذا كان واحد بلوس دو ان ان اللي يقدر يوقف، راكو تشوفوا بيان في لا فوتو، ندورو به نحطو لو بواني تاعنا واحد فوق واحد تحت القفص الصدري avec un coup sec، نطبعو هكذا وتخرج له لو كور اترونجي. ولا كان واحد قل من اون اني نحطوه كيما راكم تشوفوا في لا فوتو فوق لا كويس تاعنا، راسو للتحت avec un coup dur على الظهر، دي كلاك كوم سا، يعاود يخرج لو كور اترونجي. اذا كان صرالو اختناق، الحاجه الاولى قبل نديرو لي سوا لازم نعرفوا اسكو لو بيبي راهو يتنفس ولا لا. اي لا ميور لا ميثود السهله كاع سي كو نحطو وذنينا قدام النيفو والفم تاعو، نشوفوا اسكو نسمعوا الصوت تاع الهواء، نشوفوا لو توراكس تاعو اسكو يطلع ولا لا. راح تقولوا لي ومن بعدك موراها لازم نديروا اسعافات اوليه، وذو الاسعافات اغلبهم يديروهم وناس مختصين ولا قراو الاسعافات الاوليه وتسمعوا لو بوش ا بوش، لو ماساج كاردياك وكلش. بون باش نقدر نوريكم او موان تقدروا ديروا لو بوش ا بوش، سيتادير باش نعاود نردو يتنفس. حاجه ماشي واعره بزاف لكن لازم نديروها بالطريقه الصحيحه. اول حاجه باش ديروا لو بوش ا بوش سيتادير تتنفس، تعطوا النفس تاعكم لو بيبي اللي يكون حابس له التنفس، لازم يكون في وضعيه مستقيمه. لازم لا تيت، لو كو، رقبه والتوراكس والصدر يكونوا في نفس المستوى. الطريقه لا بلو افيكاس هي نطلعوا الرقبه شويه ونهبطوا لو فرون باش يولي مستقيم. اذا هبطناه بزاف راكم تشوفوا باللي يولي معوج. اذا كان بالعكس هكذا رانا اكرازينا لا تراشي، لازم يكون في وضعيه مستقيمه. دونك نديروا يدنا من تحت ونهبطوا لو فرون. الحاجه الثانيه لازم كي ننسفو حنا في الاخر نغطوا النيف تاعو ونحطوا فمنا كامل على فمه، نغطوا هكذا ونديروا فمنا لازم ما يخرج حتى هواء. ومن بعدك ننسفو 5 مرات كل ثانية. نحسبوا 1 2 1 2. راك تشوفوا كي ننسف انا لي بومون تاعو الرئتين ينتفخوا، لازم ننسف مليح باش نعمر. دونك لازم الصدر يطلع لي. اذا ما نسفتش مليح لو توراكس ما يطلعش وكلي ما درت والو. قبل ما تنسفوا برك حاجه فيريفيو بلي ما كاين حتى حاجه لداخل، باسكو مرات تكون حاجه لاصقه سورتو اللسان، دونك لا لونغ تكون رايحه للور راكو تنسفوا في باطل باسكو اللسان يغلق مجرى تاع التنفس. دونك لازم نتجبدوه كوم سا، ولا نجبدوا الحاجه اذا كان رغاوي ولا نمسحوهم، ولا كانت حاجه لداخل نحوها. ومن بعدك ندير لا بوزيسيون دو لا تيت، نغلق نيفو اي نكمل ندير لانسوفلاسيون سيتادير نتنفسوا نديروا له لو بوش ا بوش. واغلب الاحيان هذا لا ميثود لا بلو سامبل تنقذ لنا اكثر من 50%، باسكو بقد ما نديروها لو بلو بريكوس كل ما نربحوا في الوقت. ولازم تعرفوا باللي لو بيبي كي يكون مقطوع له النفس فوق 5 دقائق جينيرالمون ما نقدروش نريكوبيريوه. اي دونك كل ما نديروها لو بلو تو بوسيبل كل ما نربحوا بيان سور في الوقت ونسلكوا هذا البيبي. الوغ واش قادر نديرو بوغ ايفيتي تو سولا؟ شنو هم الوقايه تاع هذا الاختناق وكلش؟ الحاجه الاولى لي بيبي قل من 3 سنين، الافضل قل من 6 سنين ثاني، ما نخلوش قدامهم حوايج صغار لي بي لي زيبانغ دبابيس هذوك كاكاوات، ما تعطيلوش ياكل الكاوكاو قبل 3 سنين.
باسكو حاجه دور قادر يسرطها. هذه الحاجه الاولى. دوزيامون كي تعطي لو بيبي ياكل لازم تقعد قدامه، ماشي هو وياكل وانت راك في جهه واحده اخرى، باسكو يشرق لك غابيدمون ويروح له في المجاري التنفسيه تاعو. الور لا كاين دي جوي فيهم حاجات يتنحاو، سي تري تري دونجورو باسكو راهو يلعب هكذا ومن بعد يسرط الحاجه اللي تنحات له. بالكو تكونوا ثانيك في الرقاد تاعهم الافضل تقدروا ما ديروا لهمش مخده وما تغطيوهمش. تقولوا لي كيف ندير لما غطيناهمش يبردوا؟ نو كاين دركا يتباعوا سكون ابل دي كوكون، واحد دي بيرسو مخدومين سبيسيالمون كما تشوفوا في لا فوتو، وين هذا لو بيرسو الي مولي يتمولى على لو كور تاع لو بيبي، دونك ما يقدرش يزغد، وفيهم ديتاي تقدروا ميم تخدموهم باسكو على لي فوتو راك تشوفوا، ولبسوا لهم مليح او ليو كو ما يلبسوش مليح وتغطوهم. ايفيتي لي بيرسو اللي عندهم هذوك دي باغو يدخلوا لي بيبي تاعو، و ايفيتي لي بيرسو كبار بزاف، لي بيرسو مخدومين للرقاد ماشي للعب.